اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت رجائي وأنت ثقتي وعمادي وغياثي ورفعتي وجمالي، وأنت مفزع الفزعين، ليس للهاربين مهرب إلا إليك، ولا للعالمين معول إلا عليك، ولا للراغبين مرغب إلا لديك، ولا للمظلومين ناصر إلا أنت، ولا لذي الحوائج مقصد إلا إليك، ولا للطالبين عطاء إلا من لدنك، ولا للتائبين متاب إلا إليك، وليس الرزق والخير والفرج إلا بيدك. حزنتني الأمور الفادحة وأعيتني المسالك الضيقة، وأحوشتني الأوجاع الموجعة، ولم أجد فتح باب الفرج إلا بيدك، فأقمت تلقاء وجهك واستفتحت عليك بالدعاء إغلاقا، فافتح يا ربي للمستفتح، واستجب للداعي، وفرج الكاير، واكشف الضر، وسد الفاقر، وأجل الحزن، وأنف الهم، واستنقذني من الهلكة، فإني قد أشفيت علي ولا أجد لخلاصي منها غيره. يا الله يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، ارحمني واكشف ما بي من غم وكرب ووجع وداء. رب إن لم تفعل لم أرجو فرجي من عندي غيرك، فارحمني يا أرحم الراحمين. هذا مكان البائس الفقير، هذا مكان الخائف المستجير، هذا مكان المستغيث، هذا مكان المكروب الضرير، هذا مكان الملهوف المستعير، هذا مكان العبد المشفق الهالك الغريق الخائف الوجل، هذا مكان من انتبه من رقدتي واستيقظ من غفلتي، وأفرق من علتي وشدتي وجعي، وخاف من خطيئتي، واعترف بذنبه، وأخبت إلى ربي، وبكى من حذره، واستغفر واستعبر، واستقال واستعفى إلى ربي، ورهب من سطوتي، وأرسل من عبرتي، ورجا وبكى ودعا ونادى. ربي إني مسني الضر فتلافني، ربي إني مسني الضر فتلافني، ربي إني مسني الضر فتلافني. قد ترى مكاني وتسمع كلامي، وتعلم سرائري وعلانيتي، وتعلم حاجتي، وتحيط بما عندي،
ولا يخفى عليك شيء من أمري، من علانيتي وسري، وما أبدي وما يكن صدري. فأسألك بأنك تلي التدبير وتقبل المعاذير وتمضي المقادير، سؤال من أساء واعترف وظلم نفسه واقترف وندم على ما سلف، وأناب إلى ربي وأسيف، ولاذ بفنائه وعكف، وأنا خرجاه وعطف، وتبتل إلى مقيلي عثرتي وقابلي توبتي وغافري حوبتي وراحمي عبرتي وكاشفي كربتي وشافي علتي، أن ترحم تجاوري بك وتضرعي إليك، وتغفر لي جميع ما أخطأته من كتابك وأحصاه كتابك، وما مضى من علمك من ذنوبي وخطاياي وجرائري في خلواتي وفجراتي وسيئاتي وهفواتي وهناتي، وجميع ما تشهد به حفظتك وكتبته ملائكتك في الصغر وبعد البلوغ والشيب والشباب وبالليل والنهار وبالغدو والآصال وبالعشي والأبكار والضحى والأسحار وفي الحضر والسفر وفي الخلاء والملاء، وأن تجاوز عن سيئاتي في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. اللهم بحق محمد وآله أن تكشف عني العلل الغاشية في جسمي وفي شعري وبشري وعروقي وعصبي وجوارحي، فإن ذلك لا يكشفها غيرك يا أرحم الراحمين ويا مجيب دعوة المضطرين، برحمتك يا أرحم الراحمين.